العوامة أو الزلابية أو لقمة القاضي أو اللقيمات من أشهر الحلويات الشرقية. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة. يلا بينا. أول حاجة هحضر الشربات. في كسرولة هضيف 3 كوبايات من السكر وكوبايتين ونص من المية، وهقلب كده في المنتصف. بعد كده هضيف نص عصير ليمون، ممكن تضيفوا ماء زهر، وهسيبها تغلي على النار لمدة 7 دقايق وهطفي عليه. ويبقى كده الشربات أنا محتاجاه يكون بارد. هبدأ بقى احضر العجينة. معايا 4 اكواب من الدقيق، وتقدري تعملي نص الكمية، وهضيف عليهم 4 معالق من النشا او الكاستر. بودرة الكاستر ممكن تضيفيها بدل النشا. معلقتين كبار من السكر، و3 معالق كبار من الحليب البودر، وهضيف معلقة كبيرة من الخميرة الفورية. وهنا هقلب المواد الجافة مع بعضها الاول قبل ما اضيف المية الدافية. المية تكون دافية ما هيش سخنة. هبدأ أضيف المية بالتدريج كده لحد ما أشوف قوام العجينة، عشان بتختلف من دقيق للتاني. أنا استخدمت كوبايتين ونص من المية الدافية، طبعا ممكن تزيد معاكي أو يقل على حسب نوع الدقيق. لحد ما تشوفي العجينة بالشكل ده وتقعدي تقلبي كده لحد مدة 5 دقايق، لحد ما يبقى قوام العجينة بالشكل ده. كده بقت العجينة مظبوطة معاكي. بعد كده هغطيها واسيبها نص ساعة ساعة لحد بس ما تخمر شوية. اول فكرة معانا بقى ان انا جبت ازازة مية وفتحتها فتحة بالشكل ده وضفت فيها العجينة. طبعا اهم حاجة قبل ما تبدأي في العجينة لازم تخرجي منها التخمير. تقدري تشكلي باي ازازة مية، طبعا كانت عندي صغيرة ممكن تستخدمي الازازة الكبيرة، وعندك الاكياس الحلواني ان انت تقصيها برضو تكون سهلة وبسيطة، وعندك المعالق بالشكل ده. بس اهم حاجة لو هتستخدمي معلقة بالشكل ده لازم تدهنيها زيت قبل ما تحطيها عشان ما تلزقش في المعلقة. انا استخدمت المره دي الازازه، وقبل كده كنت مستخدمه لكم كيس الحلواني. وطبعا لو انت عندك الماكينه بتاعه الزلابيه هيكون اسهل واسهل. هبدا بقى اشكلها كده واديها لون اصفر بسيط. الزلابيه بتتحمر على مرتين عشان تكون معاكي مقرمشه لاطول وقت. هنا طبعا اول ما تاخد لون اصفر كده بطلعها على مصفى لحد ما اخلص الكميه كلها. بعد كده بقى يكون زيت سخن، وابدا انزل اللقيمات او الزلابيه تاني، واقلب باستمرار لحد ما تاخد اللون الذهبي الجميل الموحد ده. وحاولي ما تطلعهاش ذهبي فاتح علشان تكون مقرمشه لمده اطول معاكي. شايفين انا بقلب باستمرار ازاي عشان كل الزلابيه تاخد لون واحد. كنت ممكن اطلعها كده بس سبتها شويه ان هي تاخد لون كمان حاجه بسيطه. بعد كده بصفيها كويس من الزيت وانزلها في الشربات او السيرب اللي احنا عملناه اول الفيديو. وبعد كده بحمر باقي الكميه بنفس الطريقه. هي طريقتها سهله وبسيطه جدا، بس تلتزموا بالتفاصيل اللي هي في العجينه او الخطوات اللي احنا قلنا عليها، وهتطلع معاكي احلى زلابيه ممكن تعمليها. ما شاء الله الكميه عامله لي او المقدار عامل لي كميه حلوه. وتقدري تزودي او تقللي على حسب سامعين القرمشه، سامعين الصوت. اهم حاجه ما تغطوهاش، هي ما تتحطش في علبه ولا تتغطى، هتلاقوها مقرمشه لاطول وقت. وطبعا هي بتخلص اصلا من حلاوتها، بتخلص في يومها، وسهله وبسيطه. وطبعا اتمنى ان انا ما اكونش طولت عليكم الفيديو واستفدتوا منه. لو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في التعليقات وقولوا لي ايه الحلويات اللي انتوا حابين ان انا انزلها لكم الفتره الجايه. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.